بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بحضراتكم في قناة شوال البيع في الاسكندرية في مدينة 6 اكتوبر العجمي شاطئ النخيل. هنقدم النهارده لحضراتكم عرض مميز جدا، شقه بالطابق الثالث بحر شرقي، عمارة 5 طوابق، تاني شارع من الشارع الرئيسي، وعلى بعد 3 دقايق مشي للبحر. بسم الله ما شاء الله، في موقع ممتاز تصلح للاقامة او المصيف او الاستثمار. عمارة ممتازة ومدخل وسط. بسم الله ما شاء الله. نطلع مع بعض نتفرج على العرض. بسم الله الرحمن الرحيم. مدخل الشقة، بسم الله ما شاء الله، متشطبة super lux. reception، reception كبير قطعتين. مستوى التشطيب تشطيب super lux. بسم الله ما شاء الله. ال reception من زاوية تانية. بسم الله ما شاء الله. عداد الكهرباء خاص بالشقة. مطبخ أمريكاني كبير، المطبخ من الداخل. بسم الله ما شاء الله. طريقة التوزيع، حمام، أول غرفة. بسم الله ما شاء الله، غرف نوم كبيرة. شقة في موقع ممتاز، موقع سكني، تاني شارع من الشارع الرئيسي. الغرفة الثانية، بسم الله ما شاء الله، متشطبة gypsum board. الغرفة الحمام، حمام كبير. بسم الله ما شاء الله. ربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. شقة ممتازة في موقع ممتاز. فرندا، الرؤية على الطبيعة. بسم الله ما شاء الله. على بعد 3 دقايق مشي للبحر، تاني تقاطع من البحر وتاني شارع من الشارع الرئيسي. بسم الله ما شاء الله، موقع سكني. ربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. بسم الله ما شاء الله. كده بيكون عرضنا اكتمل. نتكلم مع بعض على تفاصيل الوحدة بالكامل. عرضنا النهارده من قناة شقق البيع في الاسكندرية في مدينة 6 اكتوبر العجمي شاطئ النخيل. بنقدم لحضراتكم شقة بالطابق الثالث بحر شرقي، متشطبة تشطيب super lux، مكونة من غرفتين نوم و2 حمام و reception كبير قطعتين ومطبخ امريكاني. شقة مسجلة كاملة المرافق، مية وكهرباء. بنستلم آخر فواتير كهرباء ومية بتاريخ اليوم، حصة في الأرض. بسم الله ما شاء الله. مساحة 120 متر، مساحة الأرض 324 متر على شقتين. متشطبة تشطيب super lux وموقع ممتاز، تصلح للإقامة أو المصيف أو الاستثمار. بسم الله ما شاء الله. ربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. أسانسير ممتاز وعمارة ممتازة، مدخل وسط. السعر الإجمالي للشقة 670,000، قابل للتفاوض والاستلام فوري. بسم الله ما شاء الله. ربنا يا رب يكرم ويبارك في صاحب النصيب. ومن داخل المكان كان معكم أبو محمد صاحب قناة شقق البيع في الإسكندرية في مدينة 6 أكتوبر العجمي شاطئ النخيل. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعمونا ب like والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد ومميز مع شقق البيع في الإسكندرية. أشوفكم إن شاء الله على خير في عرض جديد في شقة جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.